الصلاة على رسول الله. خواتاتي، خوتي، بناتي، ولادي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا النهار غادي نشارككم معايا هنايا في الطبيعة ديالنا. حنا طالعين من هنا للجبل، نوريكم الجبل ديالنا. غادي نمشيو للقطو حطيبات ونجيب الدوم باش نعدل الشطابه. ايوا بغيت نشارككم معايا من هنايا، ها انتم تشوفوا الطبيعة ديالنا. يلا ها ايوا هاني هنوري لكم الجبل ديالنا. اللي عنده القلب صحيح وعنده الركابي صحاح يجي للجبل هنايا. هانتوما تشوفوا الخير ديال سيدي ربي. انا كنتمشى والريض على العقبة تعيي. يلا زيدوا معايا نوريكم الطبيعة ديالنا. ها حنا غادي نديو شوية الحطب. نوريكم هذا النهار واش مراني غادي نخدم. ها هي غادي نحيد هادو باش ندير بهم الشطابات. هادو راه فيهم الشوك منا ومنا. ها نوريكم الطبيعة ديالنا كي دايرة واسمو فيها. ها هذا النهار جينا للجبل، جينا نحوسو. هو راه الجبل قدامنا ولا كاين منكم شي بانيه. صافي عييت في الساعة كيقضي عليا الجبل، ما كنقدش نطلع فيه. ايوا اللي من هنايا اللي صغار كيضلوا نهار هما يجريو هنايا يطلعوا يهودوا. ايوا انا كان يعيني ما كنبغيش نجي دايما ليه. ما هما الناس كل حد يجيو يديروا الرحلة. انا جابني هذا النهار جيت نقلع الشطابات باش نعدل الشطابه. ها راه مسح كاع كلاوه المعيز والبقر. ها حنا جيت نوريكم هذا النهار، نشارككم معايا في هذا النهار في الخدمة ديالي واش راني ندير، واش كنضل نشغل. يعني قلت لكم انا امكم عروبيه. ها حنا راه حنا دوك غادي نقلعو، مازال غادي نزيد نطلع لهيهات الفوق نوري لكم. ايوا هي العروبية زينة صراحة تاع سيدي ربي. خرج بنادم يخرج يسرح عينيه يسرح رجليه، ولكني واعرة عاود فيها على جوج. كنقول لكم هي زينة وواعره. هي بنادم هكا يخرج يشوف يضرب فيه الهواء، احسن ما بنادم يبدل في الدار في الدار في الدار. هنا بنادم يفوج كما كنقولوا حنا، يفوج شوية احسن ما يبقى بنادم غير يشوف في الحيط والحيط يشوف فيه. وها هي الدنيا ديالنا حنا من هنا كي دايرة. ها نوريكم عاد غادي نطلعوا هكا الفوق. ايوا غادي نوريكم عاد يوري المنظر زين. ها نوريكم عندكم الشيبانيه. راه عندي المنجل وعندي القادوم. ايوا هاني جيت نقلع الشطابات. انا كنعدلهم من راسي. حنايا انا قلت لكم راني شيبانيه وفيا الفهامات بزاف. ايوا معليش، قالك اللي يدخل شي مدينة يولي على دينها. شحال سكننا في المدينة، ايوا درك كتب علينا الله المكتوب جينا لهنا. ايوا حنا ولينا حنا بحال هذه المنطقة. وهذا مازال عاد كيقلعوا به. يقلعوا له هاد الجذور ديالو من هنا لداخل، يحفروا عليهم. الا لقيت كي غادي ندير نحفر غادي نوريه لكم، الا ما كانش صعيب يقلعوا له هاد الجذور ديالو لداخل وياكلوه. ما رانيش عارفه كي كيقولوا له من هنا، المهم يقولوا له القنيش، بصح الا انا عنده شي سميه اخرى الله اعلم. المهم يتباع، راهم يبيعوه معدل ومنقي، لكن مانيش عارفه ودي السمية ديالو الاخرى كي دايرة. شحال طحنا كليناه. الا لقيت شي جدره ساهله غادي نحفر عليها ونوريها لكم. وسبحان الله كل منطقة وعندها الطبيعة ديالها. لا اله الا الله. شحال طلعت من هنا، شحال هو طلعت معانا هاد الجبل، واليوم عييت صافي شرفت. l'essence كمل صافي. هاني وريتكم الشيبانيه واسمو كدير. ها احنا كنجيو نجمعوا هادو ونخبزوا بيهم. هادو كيديروا النار زوينة، ها ساهلين ما فيهم لا شوك لا والو، ولكن فيهم العذاب مع الغابة مع الجبل ماشي الغابة. خلي هذيك الشطابات تما نجمعوا دوك الحطيبات. ايوا ها هي امكم الشيبانيه توري لكم وشمو ندير. ها هو اليوميات دياولي هادو. ها هو سيدي ربي عطاه الشتا الحمد لله. هو ينوض الربيع، هو ينوض النوار. ها علاش جيت نوريكم الحطيبات. ها من هنا ديري من ها. هنا كاين الحطب وكاين المناظر زينة، ولا كاين ني الموتور عيان صافي شرفنا. ها هو كنجيو لهنا ونقلع من هنا. ها هما يابسين، ها هو. هذا راه فيه واحد الزريعه زوينة لداخل اللي ياكلها، حنا كنقولوا له القوقو ديال الجواوش. ها حنا جينا للغابه نوري لكم المناظر الخلابه منا. انا زعما اللي يجي هنايا يفوج على خاطرو وعلى قلبو. هي الدعوة من هنا كتبان مبرعه، ولكني انا منكم شي بان. ايوا بناتي ولادي، هاني وريت لكم هذا النهار، شاركتكم معايا في الرحلة ديالي الجبلية. ايوا ان شاء الله يا ربي شي فيديو اخر قادم، ونتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. واني نسلم عليكم بزاف داخل المغرب وخارج المغرب، كاع اللي كيشوف فيا ريفيين امازيغيين، السلام عليكم ورحمة الله.